السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين وأغلى متابعين. معاكم إيمي حكيم من قناة مطبخي كل اهتماماتي. النهاردة يا حبايب قلبي معايا وصفة جميلة جدا. الوصفة دي بتاعت الناس الكبار العواجيز اللي كانوا بيعالجوا نفسهم بالحاجات الطبيعية والحاجات اللي يعني متعودين عليها، ما كانوش بيروحوا لدكاترة. والعلاج ده كان فعال جدا في علاج الدوالي، فكان سبحان الله له مفعول السحر. والوصفه دي زي ما بقول لكم واحده عجوزه قالتها لي، يعني ست عجوزه، والوصفه دي فعاله جدا وجميله، ولما تجربوا هتشوفوا قد ايه انها ليها مفعول السحر في علاج الدوالي نهائيا، وكمان مش هيبقى له اثر مع استخدامك للوصفه، هتخلصك من الدوالي نهائيا. طبعا كلنا عارفين الدوالي بيعاني منه جميع الفئات سواء رجال نساء، فالدوالي طبعا والاغلبيه بتبقى النساء اكتر لان بيقفوا كتير في المطبخ وبيقضوا حوايجهم اغلب الوقت بيبقوا واقفين، فطبعا الدوالي بتبقى من الوقوف اكتر. فعايزه اقولك الوصفه بتاعتنا دي فعاله جدا وهايله وهتخلصك من الالام الدوالي نهائيا باذن الله. بس حابه قبل ما ابدا الفيديو حابه ارحب بيكي واقول لك اهلا بيكي في قناتك. لو لسه ما اشتركتيش يا ريت تشتركي في القناه وتفعلي الجرس علشان توصلك اشعارات الفيديوهات الجديده اول باول وتكوني اول واحده تشوفيها باذن الله. ولو سمحتي لو عجبك الفيديو يا ريت تدوسي لايك للفيديو دعما منك للقناه. ويلا بينا حبايب قلبي ندخل الفيديو بتاعنا. يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في قناة مطبخي كل اهتماماتي من الزرار الأحمر، وتفعلوا الجرس علشان توصلكم إشعارات الفيديوهات الجديدة أول بأول. النهاردة يا بنات هقول لكم على وصفة جميلة جدا وفعالة ومتجربة وهايلة جدا وبتقضي على الدوالي، وهي بالطماطم. الطماطم يا بنات من الحاجات الجميلة جدا والفعالة اللي بتقضي على الدوالي نهائيا وألمها وبتخلصك منها نهائيا، وما بيبقاش ليها اثر بعد كده مع استخدامك ومداومتك على الوصفه باذن الله. اهم حاجه بس وانتي بتختاري الطماطم ما تبقاش يعني حمراء، يا ريت تبقى خضراء بالشكل ده، يعني فيها اخضر، يا ريت تبقى كلها حتى خضراء، مش خضر. لو ما لقيتيهاش خضراء تبقى جامده حتى على الاقل، علشان البذور اللي بتبقى في الطماطم هي دي اللي هتساعد على التخلص من الالام نهائيا. طبعا هنختار حبايه كده تبقى بالشكل ده جامده، ولو كلها خضره يبقى كويس جدا، مش متوافر خلاص تبقى جامده يعني ما تبقاش طريه. وكل اللي انت هتعمليه هتبتدي تقطعيها بالشكل ده، هتبتدي تقطعيها بالشكل ده شرايح كده. الوصفة دي جميلة جدا يا بنات، ولما تجربوها هايلة جدا جدا. زي ما انتوا شايفين كده قطعناها كده بالشكل ده، وطبعا على الاماكن اللي فيها الدوالي وهتركزي، وطبعا هتحطيها عليها. بس قبل ما تحطيها هتعملي خطوة مهمة جدا، وهي انك انتي هتجيبي كده، هتجيبي الاول طبق كده بالشكل ده، والطبق ده هتبتدي تحطي فيه ميه سخنه، هتحطي فيه ميه سخنه بالشكل ده. وبعد كده تجيبي طبق اصغر فيه، وهتجيبي خل تفاح. قبل ما تستخدمي طبعا الوصفه هتعملي الخطوه دي، وهتاخدي معلقه واحده بمعلقه الاكل العاديه من خل التفاح. خل التفاح من الحاجات الجميله جدا اللي بتقضي على الدوالي يا بنات. فكل اللي هتعمليه ميه هنا سخنه وفي طبق كده، والمهم انك انتي ما تعرضيش خل التفاح مباشره على الميه السخنه، هتعملي له حمام ماء ساخن كده وهتحطيه كده، يبقى اللي تحت ميه سخنه اهو في الميه السخنه، وهو فوقها كده الطبق اصغر كده، بحيث ان احنا عايزين خلي التفاح يدفى. يدفى ليه؟ عشان خاطر هنغسل المكان كويس جدا اللي فيه الدوالي، وهنبتدي نعمل كمادات بالقطنه، كمادات كده. هتكون طبعا اهم حاجه تحطي ايديكي كده وتلاقي ان الخل طبعا لقيتي كده ان الخل يعني سخن ودفي، ابتدي استخدميه. هتجيبي قطنه كده مبلله
من خل التفاح، وتبتدي تعملي تدليك للمكان، وهتعملي مساج للمكان وتدعكي المكان كويس جدا، وتعملي كمادات لحد ما المكان يمتص كل السخونة اللي في خل التفاح. يعني كل ما تعملي وتبرد القطنة ترجعي تاخديها كده من خل التفاح. بس اهم حاجة خل التفاح ما تعرضوهوش للنار، تعملي له حمام ساخن كده بحيث ان هو يسخن ويدفى معاكي، وتعملي بيه الكمادات دي. هتعملي الكمادات لمدة 5 دقايق، وبعد ال5 دقايق هتمسحي المكان كويس جدا، وبعد كده هتستخدمي الوصفة دي اللي هي بالطماطم اللي احنا عملناها مع بعض، واللي هي قطعنا فيها شرايح الطماطم بالشكل ده. اهم حاجة يا بنات الطماطم لازم تكون يا جامدة وخضرة يا جامدة كويس جدا، يعني ما تبقاش طرية. ليه؟ لان هنا الحبوب البذور بتاعت الطماطم دي هي اللي بتساعد على علاج وشفاء الدوالي. ازاي؟ طبعا بعد ما عملنا الكمادات كل اللي انت هتعمليه هتركزي على مكان الدوالي. وطبعا لو عندك دوالي كتيرة جدا طبعا طماطمايه مش هتقضيكي، طبعا هتبقي عايزة اكتر من كده، فهتقطعي الطماطم ارفع من كده، وكمان هتبقى محتاجة طماطم اكتر فهتقطعي شرايح اكتر. ده لو المكان عندك يعني الدوالي عندك في اماكن متفرقة في رجليك الاتنين وكتيرة جدا. فكل اللي هتعمليه هنعتبر ان ده المكان واحنا في دوالي هنا، واحنا عملنا الكمادات خل دافيه ومسحنا المكان كويس جدا، غسلنا المكان بعديها ومسحناه. وهنبتدي نجيب الطماطم بالشكل ده وعلى الاماكن اللي فيها الدوالي وتركزي كده وتحطيها عليها. وبأكد تاني لازم تكون الطماطم يا خضرة يا جامدة، يعني لو حمرة عندك وما عندكيش خضرة اللي هي مش مستوية، اللي هي لسه خضرة دي وجامدة. طب لو ما عندكيش خضرة لازم تبقى الطماطم جامدة جدا. وكل اللي انت هتعمليه هتجيبي شاش وتلفي على المكان المصاب اللي فيه الدوالي بالطماطم كده، وهتلاقي كده بنغزات. اول ما تحسي ان النغزات دي انت مش قادرة تستحمليها فكي الرباط وشيلي الطماطم، وبعد كده اغسلي المكان كويس جدا. وهتعملي الخطوة الأخيرة اللي هقولك عليها وهي بزيت الزيتون. بس أهم حاجة هتسيبيها طبعا مش يعني هتسيبي الطماطم دي مربوطة بالشاش لمدة ساعة أو ساعتين حسب ما تحسي ان انت خلاص مش قادرة تستحملي الربطة فكيها. عايزه اقولك الوصفه دي جميله جدا رائعه جدا، وهتخلصك من الام الدوالي نهائيا، وهتحسي بارتياح، والالم اللي كنت بتحسي بيه مش هتعاني منه اطلاقا. ومع استخدامك للوصفه دي هتحسي بارتياح، وهتحسي ان الدوالي ابتدت تخف وتنتهي نهائيا، لان هنا البذور اللي في الطماطم دي هي بتعمل توسيع للاورده وبتخلصك منها نهائيا. عايزه اقولك كمان اهم حاجه بعد ما لو حسيتي، طب لو ما حسيتيش يعني سبتيها لمده ساعتين وما حسيتيش بألم، خلاص اغسلي المكان كويس جدا وبرده واعملي بزيت الزيتون. لكن لو حسيتي بألم بعد ساعه يعني بنغزه كده خلاص فكيها واغسلي المكان حسب يعني ما انتي تحسي بالنغزه. ويعني بعد الربطه دي هتحسي بنغزه على طول، بس بعديها بساعه او بساعتين. بعد ساعتين حسيتي بيها تغسلي المكان كويس جدا وترجعي تعملي تدليك بقى بزيت الزيتون. ده اخر حاجه عفوا يا بنات. طبعا ده لو بعد ساعتين، لو بعد ساعه وحسيتي بنغزه برضو تفكيها، لكن مش اقل من ساعه تفك الرباط. وبعد كده هتبتدي تعملي تدليك على المكان بزيت الزيتون. هنعتبر برضو ان ده المكان واحنا كنا رابطين عليه الطماطم، وبعد كده فكتيها. هتاخدي بقى من زيت الزيتون كده بالشكل ده قطرات كده من زيت الزيتون اهو يا بنات. هناخد كده قطرات من زيت الزيتون، وهتبتدي تعملي من تحت لفوق كده على الدوالي، من تحت لفوق كده بايديكي، وتدليك من تحت لفوق كده، من تحت لفوق لمدة 5 دقايق متواصلة.
وبعد كده هتبتدي تسيبيها على ايديكي. وبعد كده يعني هتسيبي زيت الزيتون على ايديكي علشان خاطر يعني بشرة جسمك والدوالي تتفاعل، زيت الزيتون ده يتفاعل مع الدوالي، وهتحسي بعديها على طول. يعني المهم ان انت ما تغسليش زيت الزيتون وتسيبيها، وهتحسي بارتياح جامد جدا مع استخدامك للوصفه. الوصفه دي هتعمليها 3 مرات في اليوم. يعني انت قمت الصبح كل اللي هتعمليه هتعملي كمادات خل التفاح، وبعد كده هتبتدي تجيبي الطماطم وتحطيها وتلفي شاش وتسيبيها ساعه او ساعتين حسب ما تحسي بالوغزه كده، تروحي فكاها وتبتدي بقى تعملي ترطبي وتدهني بزيت الزيتون مع التدليك والمساج من تحت، يعني من تحت لفوق كده. وتبتدي تسيبي بقى زيت الزيتون اخر حاجه، ده الدهنه الاخيره على المكان المصاب اللي فيه الدوالي. عايزه اقولك الوصفه دي هتعمليها صبح وهتعمليها الظهر وهتعمليها قبل ما تنامي، رائعه جدا. في خلال اسبوع او 10 ايام مش اكتر هتتخلصي نهائيا من الام الدوالي، ومش هتحسي بيها نهائيا، يعني مش هتحسي بالامها، وكمان هتنتهي ومش هيبقى ليها اي اثر. زي ما بقول لكم يا بنات، الطماطم جميله جدا وفعاله، وست كبيره في السن هي اللي وصفتها لي، قالت لي انا كنت بعاني منها سنين، وواحده برضو هي اللي وصفتها لها، وكانت يعني عملت الوصفه دي 3 حاجات ريحوها، وهو الكمادات بخل التفاح، ولما ربطت شرايح الطماطم زي ما قلت لك. بس اهم حاجه الطماطم تكون جامده علشان تستفيدي بالبذور الصلبه بتاعه الطماطم. وبعد كده التدليك والمساج برضو بزيت الزيتون. عايزه اقول لك وصفه فعاله جدا ونتيجتها هايله، وهتشوفي قد ايه هترتاحي على الوصفه دي. وصفه جميله جدا، والناس الكبار دول سبحان الله بيبقى كلهم خير وبركه، والوصفات بتاعتهم بتبقى جميله وفعاله. وناس كتيره قلت لهم عليها وجربوها وعجبتهم جدا وارتاحوا عليها، وان شاء الله لما تجربوها هتشوفوا بنفسكم. بس اهم حاجه الطماطم تكون جامده، واهم حاجه تعملي ال3 خطوات. تعملي الكمادات بخل التفاح، ولازم خل التفاح يكون دافي وما تعرضوهوش مباشره على النار. وبعد كده الطماطم لازم تكون جامده، مش شرط تكون خضره، يعني لو خضره يبقى كويس، لكن لو في حاله ما تلاقيش خضره لازم تكون الطماطم جامده جدا وصلبه وتبقى ناشفه. وبعد كده بعد ما تسيبيها وتحسي بالوغز هتبتدي تدلكي ومساج بزيت الزيتون اخر حاجه، وما تغسليش خالص زيت الزيتون، تسيبيه لحد ما يعني عملت الصبح هتيجي تعملي الظهر تاني تبقي تغسلي المكان تاني، وترجعي تاني تعملي كمادات بالخل، وترجعي تاني الطماطم، وبعد كده تدهني زيت الزيتون وما تغسلهوش لحد ما تيجي تاني تعملي الوصفه بالليل. عايزه اقول لك الوصفه فعاله جدا وعن تجربه، وجربوها وقولوا لي ارائكم في الكومنتات، وانا واثقه جدا انها تعجبكم. جميله جدا. قولوا يا ريت تشيروا يا بنات الفيديو ده عشان اكبر كم من الناس يعني يجربوا الوصفه دي، لان طبعا الوصفه جميله جدا وناس كتيره محتاجاها، وناس كتيره بتعاني جدا من الدوالي. فياريت يعني جزاكم الله خيرا لو عرفتوا تشيروا الفيديو ده. وده فيديو النهارده، اتمنى الفيديو ينال اعجابكم، ولو عجبكم يا حبايب قلبي يا ريت ما تبخلوش عليا باللايك، ويا ريت نشير الفيديو لكل اصحابنا بنيه الافاده. وكنت معاكم ايمي حكيم من قناه مطبخي كل اهتماماتي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.